دونك دابا غادي ندوزو كما قلت لكم لا نوسيون جديده اللي هي نوسيون دو ماشين تيرميك اللي غادي نديرو فيها لابليكاسيون ديال هاد لي فونكسيون كاملين اللي هضرنا عليهم في الاول. دونك ماشين تيرميك دونك كاين جوج ديال لي تيب ديال لي ماشين تيرميك. كاين وحده كتعطيني الطرافاي وحده انا كنعطيها الطرافاي. دونك بحال مثلا البومب ا شالور، دا مثلا البومب شالور انت كتعطيها لو طرافاي. مثلا انت كتدخل عندك ليسونس ياك ليسونس باش تبرودوي به لا شالور، والعكس صحيح عاوتاني كاين اللي انت كتفور كتعطيها لا شالور هي كتعطيك لو طرافاي. اوكي مثلا بحال الموتور ديال الطوموبيل، الموتور ديال الطوموبيل راه كتحرق ليسونس، يعني انت كتعطيه لا شالور باش هو كيحرك لك الطوموبيل، يعني باش كيعطيك لو طرافاي. وكاين العكس كما قلت لكم مثلا لي ماشين فريغو. دونك هادو هما لي دو تيب اللي كاينين، حنا غادي نناقشوهم بشويه بشويه. دونك لي ماشين موتريس كما قلت لكم برودوي دو طرافاي يعني لينيرجي ميكانيك. يعني شنو معنات برودوي؟ شنو معنات ان سيستيم كي برودوي دو طرافاي؟ مثلا عندي واحد لو سيستيم شنو معنات il برودوي لو طرافاي؟ يعني دبليو اللي غادي يعطيه لو طرافاي كي غادي يكون نيجاتيف، حيت هو اللي غادي يخرج لي لو طرافاي. وانا شنو غادي نعطيه؟ مثلا عطيتو لا شالور، لو شالور غتكون مثلا بوزيتيف. دونك هادو كيتسموا دي موتور. دونك هادي لي ماشين موتريس اولا كنسميوهم دي موتور بارفوا. دونك هذا اكزامبل ديال ماشين اللي هي كنسميوها ماشين تيرميك. ندوزو للحاجه الثانيه اللي هي لي ماشين فريغو. ماشين فريغو مثلا الثلاجه. دونك هاد الماشين شنو كدير؟ كتكونسومي لو طرافاي، باش كتعطيك الفخوا. اوكي دونك يعني الطرافاي مثلا هادي العكس ديال الاخرى، انت كتعطيها لو طرافاي دبليو، يعني دبليو كي غادي يكون في هاد الحاله يكون بوزيتيف، باش هي كتعطيك كيو، يعني كيو تكون نيجاتيف. الميليو اكستيريور بيان سور سي كامل كنهضروا على الميليو اكستيريور. دونك لي ماشين utilise ان دبليو بوزيتيف فلويد بيا ليكيد و بيا الغاز. مثلا في الثلاجه كيكون عندي واحد لو فلويد كيتسمى لو فلويد كالوريفيجيك وقيلا تنسى تاع سميتو كاع. دونك هذاك الفلويد هو اللي غادي ان كومبريسيه. يعني شنو معنات كومبريسيه؟ يعني تعطي واحد الطرافاي تكومبريسيه، وهذاك الفلويد غادي يدور في الثلاجه وغادي يعطيك الفرو. دونك وهذا ترانسفورماسيون بيان سور راه سيكليك، يعني كتبقى تعاود تعاود نفس القصه. دابا ندخلوا البرانسيب فونكسيونمون مثلا ديال الثلاجه وغادي نشوفوا بان علاش كنهضروا دابا هنا. L'apport de l'énergie thermique est réalisé grâce à une combustion air plus carburant. Ok, donc thermique, l'énergie thermique من كنجيبها بيان سور من كيتسمى الرياكسيون ديال الكومبيسيون، يعني كنحرق شي حاجه، وباش تحرق شي حاجه يعني خصك لير بلس واحد الكاربير مثلا او 2 بلس مثلا ليسونس ولا شي حاجه كتشعل فيها العافيه. دونك cette machine thermique est évaluée grâce au rapport l'énergie produite l'énergie fournie. يعني باش نعرف انا عندي واش الماشين واش افيكاس ولا ماشي افيكاس، شنو خصني ندير؟ خصني نشوف الانرجي اللي كتعطي على الانرجي اللي عطيتها انا. الا كان رابور مثلا كبير راه مزيانه، يعني راه عندي الماشين ديالي راه افيكاس. ولا كان انا مثلا كنعطيها بزاف ديال الانرجي كتخرج لي واحد شويه، يعني راه عندي شي مشكل تما، يعني راه خصني نبدل، يعني راني كنخسر، راني خاسر. دونك ندوزو للموتور، نبداو بلي موتور. D'après le deuxième principe, un système produit de l'énergie W que s'il reçoit une énergie thermique d'une source chaude. هادشي كنعرفوه التي او مثلا السورس شود، مثلا عندي واحد لا سورس شود عندها لا تمبيراتور ديالها هي التي او، et cède une partie à une source froide. يعني باش يكون عندي موتور خصني دو سورس دو شالور. هذا غادي نعرفو بان ان برانسيب هذا، يعني باش تبرودوي شي طرافاي خصك ضروري خصك جوج ديال لي سورس ديال لا شالور. مثلا نشرح لكم هنايا عندي واحد لو سيستيم ياك، هذا واحد لو سيستيم انا باغي نخرج الطرافاي ياك، مثلا باغي يخدم لي فونكسيونمون موتور. هذا الفونكسيون قلنا كيتسمى موتور، يعني خصني الطرافاي يخرج لي، يعني الطرافاي يكون نيجاتيف اون فان كونت، خصني ندخلو لا شالور كيو سي ياك. افيك كيو سي من غادي نجيبها من واحد لا سورس اللي هي شود بيان سور. فاش غادي نبرودوي الطرافاي هذاك الماء مثلا دخلت له الماء سخون غادي يعطيني الطرافاي، شنو يخرج لي؟ ماء بارد، يعني تخرج لي اون سورس اللي هي فخواد كاركتيريزي بواحد تي فرواد افيك كيو فرواد تكون نيجاتيف. فهمتوا؟ مثلا نمشيو غير ليكزامبل
شي محرك مثلا فاش كنبغيو ندورو شي موتور كبير، توربين كبيره، توربين مثلا فهادوك لي رياكتور. يمكن لي نختار هذا الرياكتور هذا، نجيب الماء هنايا، غادي نعطيه واحد، نسخنو بواحد الحراره اللي هي كبيره بزاف، نسخنو نعطيه واحد كيو كبيره بزاف. اوكي، واحد كيو، هذه هي كيو ديال الشور ديال سورس شود. شنو غادي يوقع الماء؟ غادي يتبخر بالزربه، غادي يتبخر. هذا هو البرانسيپ فونكسيون ديال واحد ستاسيون ديال اللي كتعطيني الالكتريسيتي. هاد الماء فاش يتبخر غادي يدور ليا التوربين، ياك؟ ما تنساش بان الماء راه تبخر. شنو كندير انا؟ كنريكوبيري هذاك الماء اللي تبخر، كنريكوبيري يعني كيولي نقاط، كنكوندونسيه حتى كيولي ماء. دونك هو ولا لي ماء عاوتاني، يعني الكيو ديالو فرواد تكون نيجاتيف، وكنرجعو عاوتاني لهنا. وهاد التوربين فاش كدور شنو كتعطيني ديليكتريسيتي اي. دونك هكا كنجبد ليليكتريسيتي من واحد السونطر. بيان سور ما كنخدموش الماء، نقدروا نخدموا شي فلويد دغيا كيتبخر مثلا، او عنده شي بروبريتي احسن من الماء. دونك المهم البرانسيپ هو هذا. دونك كتلاحظوا ضروري كتكون عندي سورس شود وسورس فرواد، هي عاد كيكون عندي موتور. دونك نضربوا على هادشي. نتمنى تكونوا فهمتوا بعدا شي لعبه هنايا. دونك الماشين تيرميك راه شي حاجه اللي هي مفهومه، يعني كتشوفها في الحياه العامه ديالك، يعني ماشي شي حاجه اكسترا تيريس كما كنا كنهضروا على ديك لي فونكسيون تيرموديناميك، هادي كدا هادي كدا هادي اف هادي جي. دابا غادي ندخلوا شويه لشي حاجه اللي هي واقعيه. دونك كما قلت لكم فين هو. دونك هذا هو السيستيم ديالي اللي كيلعب الدور ديال الموتور، كيخرج لي لو طرافاي، كتدخل له اون سورس شود وكيعطيك اون سورس فرواد. وهكذا عاوتاني هاد السورس فرواد يمكن لك تلصقها مع هاد السورس شود باش كتكون عندي اون سيكل. دونك كيو اف غتكون بيان سور صغار من كيو سي. دونك بوغ ان سيكل كنعرفوا بان ليطا فينال كتساوي ليطا سينال ليطا انيسيال. شنو كنعرفوا عاوتاني الا كانت ليطا فينال كتساوي ليطا انيسيال، يعني لي فونكسيون ديتا. شنو هو المميز ديال دلتا اي؟ يعني الا كانت دلتا اي ديال السيكل شحال تكون كتساوي زيرو. علاش؟ حيت شنو هي لا ديفينيسيون ديال دلتا اي؟ هي يو فينال ناقص يو انيسيال. يو فينال ناقص اي انيسيال، هذه دلتا اي، ياك؟ شنو معنى السيكل؟ يعني كنطلق من واحد ليطا انيسيال، كنضرب الدوره ونرجع لليطا انيسيال، يعني ليطا فينال هي ليطا انيسيال. يعني يو فينال ناقص يو انيسيال شحال تكون كتساوي زيرو. دونك ديما عقلوا على دلتا يو ديال السيكل اولا ديال نيمبورط كيل فونكسيون اللي هي توتال اكزاكت غتكون كتساوي زيرو. عندك تمشي تطبق البرانسيپ على لو طرافاي ولا على كيو مثلا. الا خديت كيو راه ماشي فونكسيون ديتا، يعني هادي راه نو ديبون با دو شومان سويفي. هاد كيو الا درت لانتيغرال هنا راه ماشي هي كيو فينال ناقص كيو انيسيال. اوكي، دونك كيو راه ما صالحاش على هاد البرانسيپ. كيو ديال السيكل راه ماشي كتساوي زيرو مثلا. كيو ديال السيكل راه ماشي هي زيرو، عندكم تمشيو تقول كيو دبليو حتى دبليو راه ماشي هي زيرو ديال السيكل. اوكي، فوقاش كنقول دي زيرو الا كانت فونكسيون ديتا، يعني كتكتب على شكل ديت يو. في هاد الحاله يمكن لي نقول كتساوي زيرو. فونكسيون توتال اكزاكت شرحنا هما لي فونكسيون توتال اكزاكت تيرموديناميك واحد. دونك اللي كنعرف انا غير ديال اللي فيهم دي هما اللي كي ديال السيكل ديالهم هي اللي تساوي زيرو. دونك شنو يمكن لي ندير بوغ ان سيكل؟ قلنا دلتا يو تيغرا زيرو. دلتا يو شنو فيها؟ دونك الا بغيت نكتب ديت يو قلنا فيها لو طرافاي بلس لا شالور. لا شالور شحال فيها جوج ديال لي تيرم، قلنا فيها لا سورس فرواد وفيها سورس شود. دونك كيما قلت لكم دابا دلتا يو ديال السيكل غتكون كتساوي هي دبليو بلس كو سي بلس كو اف اي تيغال ا زيرو. يعني الا بغيت لو طرافاي شنو هو لو طرافاي؟ هو ناقص كيو سي بلس كيو اف. فالور ابسولي يمكن لي حيت كنقلبو حنا لو طرافاي اون فالور ابسولي. دونك يكون هو كيو سي ناقص لا فالور ابسولي ديال كيو اف، حيت كيو اف راه نيجاتيف. دونك ردها ناقص لا فالور ابسولي ديال كيو اف. اوكي، هادي لا كونتيتي خصها تكون بوزيتيف. كيو سي كنعرفو بانها بوزيتيف، ياك؟ ناقص كيو سي تكون نيجاتيف. دونك خصني نحيد هاد الناقصين. دابا كيو سي راه بوزيتيف. كيو اف شنو هي كيو اف؟ كيو اف قلت لكم راها نيجاتيف.
يعني يمكن لي نكتبها على هذا الشكل. دونك يمكن لي نكتبها ناقص لا فالور ابسولي ديال كيو اف، هذه راه هي كيو اف. اوكي دونك نعوض هذه تجيني هنا واحد الموان. دونك هاد لا كونتيتي هادي كي دايره راها بوزيتيف. دونك هاد لا كونتيتي هذا هو الهدف ديالي، خصنا نرد هاد لا كونتيتي بوزيتيف. علاه طلعت لا فالور ابسولي هنا، ماشي دير لا فالور ابسولي. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد القضيه هادي. لو سيكل موتور ايديال. دابا غادي نهضروا على لو سيكل موتور ايديال اللي هي كتسمى لو سيكل كارنو. بحال اللي قلتي الحاله المثاليه، يعني فوقاش غادي نريكوبيري لو ماكسيموم دو طرافاي. دونك تريكوبيري الماكسيموم يعني بحال اللي كتقول ليديال، يعني ما عندكش لي بيرت، ما عندكش بزاف ديال الحوايج. اوكي دونك غادي نشوفوا هاد الحاله ديال كارنو. الحاله ديال كارنو فين هي؟ دونك فوقاش كنريكوبيري كيكون عندي واحد الروندمون اللي هو كبير بزاف. الا كانت عندي لا ترانسفورماسيون كتكون من جوج ديال لي زوزوتيرم وجوج ديال لا دياباتيك ريفيرسيبل، اولا كنسميها ايزونتروبيك. دونك فاش كتكون عندي ادياباتيك ريفيرسيبل كنسميها ايزونتروبيك، يعني يعني الترانسفورماسيون كتكون اس كونستانت. دونك اللي مازال ما عرفش شنو هي ايزونتروبيك راه هي اس كونستانت، كيكون عندك لونتروبي كونستانت. دونك ندوز لو دياغرام دو كلابيرون، يعني كنكتب بي اون فونكسيون دو في. دونك كنضرب على هادشي باش نزيد نشرح لكم هادشي مزيان. دونك بي اون فونكسيون دو في اصلا راه باينه تما، نعاود نكتبها وصافي. دونك بي اون فونكسيون دو في نبدا بواحد مثلا. هذه هي ليطا انيسيال ديالي. نبدا من واحد لجوج، غنوصل لهنا، نطلع لثلاثة، ليطا ثلاثة، نهبط عاوتاني نفس القضية، نفس هنايا نفس الميلان من ثلاثة لربعة، ومن ربعة لواحد عاوتاني نهبط بنفس الميلان ديال واحد جوج لثلاثة. اوكي دونك هادي نكتبها بالحمر. هاد لا ترانسفورماسيون هادي درت لكم هنايا، هادي راها اكيو est égal à 0، يعني ادياباتيك. ادياباتيك يعني من 3 من 4 من 1 ل 2، هادي راه ادياباتيك. وهادي اتي كونستانت يعني ايزوتيرم، وهادي اتي كونستانت. يعني السيكل ديال كارنو بي اون فونكسيون دو بي فيها جوج ديال لي زادياباتيك وجوج ديال لي ايزوتيرم. يعني في هذه الحاله هذه شنو معنات كونستانت؟ دونك كي كدير تخرج، دونك الا بغيتي تعرف علاش رسمت هذا المايل، علاش رسمت هذا مايل هكا، كنعرفوا بان بور الا كانت عندي ايزوتيرم، الا كان غاز بارفي بعدا راني كنسيبوزي بان غاز بارفي، دونك بي في تكون كنا ار تي. الا كانت تي كونستانت تكون كتساوي ان كونستانت، يعني الا بغيت نرسم بي تكون كتساوي ان كونستانت على في. دونك هذه راه اون فونكسيون واحد على اكس. واحد على اكس هي كتكون بحال هكا. هذا هو الشكل ديال واحد على اكس اللي عقلته. واحد على اكس كتكون شي حاجه مايله. احنا ندوزو. وبالنسبه للادياباتيك، ادياباتيك ما غاديش نديرو لي ديمونستراسيون ديال هادشي. ادياباتيك شنو كتعرف؟ شنو اللي كيكون كونستون الا بقيتو عاقلين؟ كتكون بي في غاما كونستانت، يعني بي كتساوي ان كونستانت على في غاما. اوكي يعني شكون اللي منحدر بزاف؟ واش بي واحد على كونستانت على في، ولا مثلا واحد على اكس او كاري، اولا واحد على اكس؟ دونك واحد على اكس اللي كتكون الميلان ديالها كثر من هذا، كثر من واحد على اكس كاري. افيك غاما قليلا كتكون كبر من بقيتش عاقل. هاد غاما فين كتكون شي 1 وقيلا كتكون 1. دونك من هنا يمكن نستنتج علاش درت هذا درتو حاضر هكا، حاضر بزاف، يعني الميل ديالو كبير بزاف وهذا الميل ديالو شويه ناقص عليه. دونك كتخرج غير من ليكواسيون. دونك ترانسفورماسيون قلنا اس كونستانت.
ايكواسيون بي في غاما علاش؟ حيت عندي واحد ادياباتيك ريفرسيبل اولا كتسمى هذه ليكواسيون ديال لا بلاس بي في غاما و ترانسفورماسيون اللي قلنا ا تي كونستانت يعني جوج ديال لي ترانسفورماسيون ا تي كونستانت جوج ديال لي ترانسفورماسيون ا بي في غاما كونستانت. اوكي دونك دابا ندوزو لو دياغرام اللي هو انتروبيك. لو دياغرام انتروبيك يعني نكتب تي اولا اش اون فونكسيون دو اس. اوكي دونك الا بديت من هنا دونك هذه هي كيو ديال السيكل. المساحه اللي غادي تحصرها هي كيو ديال السيكل. عقلوا عليها فاش كنرسم لو دياغرام انتروبيك المساحه اللي غادي يحصرها هذا السيكل هي كيو. دونك غادي نكتبوها دونك تي فينال دونك هذه هي تي ديال سورس فرواد وهنا تي ديال سورس شود يعني تي شود غتكون كبر من تي ديال الفرواد. دونك غادي نبدا بهكا. دونك كتلاحظوا هنايا بان اس كتكون كتساوي تي هنايا في هذه اللحظه تي فرواد اس كتنقص فاش كندوز عاوتاني لهادي كتولي كونستانت. هادي يعني في هذه الحاله هادي يعني كتكون فاش كتكون عندي ادياباتيك ريفرسيبل يعني اس كونستانت يعني في هذه الحاله هادي راه كتكون كونستانت. عاوتاني فاش كنهبط بالايزوتير كتفاري كتطلع. عاوتاني فاش نهبط بالادياباتيك ريفرسيبل تكون كونستانت. دونك هذه هي اس وهنا اس مثلا واحد وهنا اس جوج. اوكي كما قلت لكم المساحه اللي غادي يحصرها هاد الجزء هذا هو لا شالور كيو ديال السيكل. اوكي دونك هنا باش غير واحد التريك الا كنتي كتخدم على غاز بارفي كتكتب تي اون فونكسيون دو اس ولا كنتي كتخدم على واحد الفابور يعني ليكيد بلس غاز شنو غتخدم ديك الساعه لونطالبي فيرسوس اس يعني هادي باش كندير نختار لي زاكس مره حيت شي مرات كنلقاو تي اون فونكسيون دو اس شي مرات اش اون فونكسيون دو اس. دونك فاش تشوف غاز بارفي خدم بالتي اس دياغرام تي اس ولا كانت فابور يعني فيها ليكيد بلس غاز غتخدم بالاش اس. دونك هذا اللي كاين. دونك نتلاقاو في فيديو جاي. تشاو تشاو.